ايوا السلام عليكم. ايوا نسيت ما كملت الشروط ديالي لمرت ولدي المستقبليه. ولدي لالا كيفطر بالملوي ولا الحرشه، مهم كيفطر شي فطور اللي يكون مزيان وصحي، والبيض، ولا كانت شي حاجة كاع طيبتي لي شي حاجة ديال اللحم في الصباح يفطر بها ما فيها باس. الغدا خاص تكون شي حاجة اللي صحيه، يا الدجاج يا اللحم، المهم ديري ليه الرفيسه، هو كيبغي داك الشيء المغربي الشعبي، كيعجبو هذاك الشيء. والعشاء ضروري، وضروري ال goûter وضروري العشاء. المهم خاص ولدي 4 الوجبات في النهار، خاصك تهلاي ليا في ولدي. ولدي الحوايج ديالو كيتصبنوا بواحد الصابون خاص، راه ان شاء الله ملي تزوجي به غنوريوه لك ان شاء الله. خاصك تصبني لي الحوايج، الحاجة اللي صبنتيها خاصك تصلحيها. ايوا عاد تهلاي ليه، تضحكي في وجهه، ما تخنزريش فيه. قلت لك الا تخنزرتي في وجهي ولا نقصتي منه غنجي نضربها لك بنتفه. انا المهم ما ندخل فيك ما تدخلي فيا، ولكن نهار ولدي يتشكى منك شغلي هذيك الساعة غنعرف شغلي معاك. وما فيها باس الا تهليتي في خت راجلك حتى هي، خت راجلك حتى هي درويشه الله يعمرها دار، حتى هي مرة مرة كتبغي شي ماكله اللي خفيفة وزوينه، ومرة مرة كتبغي اللي يعاونها تصاوبي ليها شعرها ولا شي حاجة الا جات عندك. وراه حنا غنجيو عندك، حنا العائلة ديالو غنجيو شي مرة في السيمانة، نجيو تما ندوزو النهار عند ولدي في ال week-end ديالو ضروري. ايوا هادشي اللي كاين.